الريف المصري في الدلتا ليه طابع مختلف، كله خضرة ونيل وطمي وأصالة. خليني أكتب لك القصة من أولها تاني، بس المرة دي على جو الدلتا الحقيقي اللي ريحته زرع وبرسيم وصوت البط بيعدي من فوق المية. قصة عصام الفلاح اللي عاش مع الأرض من قلب دلتا مصر، في واحدة من قرى الدلتا بين شط الترعة ونخلتين بيحيوا كل عابر. عاش راجل اسمه عصام، فلاح مصري أصيل، جلبيته فيها طين الزرع ووشه أسمر من شمس الظهر، وصوته فيه دفى زي حبة القمح لما تنضج في حضن الأرض. بيته صغير جدا مبني من الطوب الأحمر، والغرفتين على قدهم، واحدة بينام فيها والتانية سايباها للبهائم، بقرة اسمها بركة، وجاموسة كبيرة سميها أم الخير، وشوية بط بيعوموا في الطرقة كأنهم في نيل صغير. يوم من حياة عم عصام، الساعة لسه 4 الفجر، لسه الفجر مقدن، لكن الديوك صحت والبط زعق وعصام صحي معاهم. شال الغطا من على وشه، لبس الجلابية وحط براد الشاي على الكانون اللي في الحوش. شاف الندى نازل على الزرع وقال: يا أرض صباحك ورد، يوم جديد رزقه معاه يا رب. كانت الساعة داخلة على 10 الصبح، والشمس طلعت فوق الزرع، بس لسه الهوا فيه برودة خفيفة. عصام كان ماشي في الأرض، وراها بركة البقرة وأم الخير الجاموسة، مربوطين بحبال طويلة علشان ياخدوا راحتهم في الأكل. وصل للمكان اللي دايما يقعد فيه، تحت شجرة توت قديمة جذعها مائل كأنها بتحضن الغيط. فرش شوية جرايد على الأرض وقعد على طوبة، فتح الكيس اللي جايبه من البيت، طلع منه رغيفين عيش بلدي وحتة جبنة قريش وحبة طماطم مقطعين نصين. وهو بياكل كان بيبص على البهائم ويضحك ويكلمهم كأنهم بشر. يلا يا بركة، ده البرسيم ده طالع زي الكريمة، ما تبيش تدوسي عليه وبس، كليه كده بالراحة. وانت يا أم الخير بلاش الشطارة دي، كل مرة تاكلي قبل ما نوصل. حوار من القلب. بعد شوية عصام قرب من بركة، حك على راسها بلطف وقال: عارفة يا بنتي، احنا صحيح بنشتغل كتير، بس ربنا دايما معانا، المهم ان الواحد يكون طيب ومعاه نية صافية. بركة بدأت تقطع البرسيم بأسنانها بهدوء، وكل قضمة بتطلع بصوت خفيف كأنه نغمة من نغمات الريف، وديلها بيتهز كل شوية لطرد الذباب، بس مفيش ضيق، كلها طبيعة وراحة. أم الخير بقى كانت نهمة كالعادة: صباح الفل يا عم حسين، عامل ايه مع الدود؟ ماشي الحال يا عم عصام، ربنا يسترها علينا كلنا. وصل عصام للغيط التاني ولقى صاحبه عبد الجواد قاعد على ركبه وبيشد الحشائش من بين الزرع بحرفنة، ماسك الطورية كأنها سيف، وعينيه مش بتغفل عن أي عشب شارد. عصام نادى عليه من بعيد: يا عم الحاج، خف إيدك شوية، الأرض هتعيط من كتر التنظيف. عبد الجواد قام، شال طاقيته ومسح جبينه وقال: أهلا بعميد الفلاحين، تعالى تعالى شوف الدنيا عندي بقت جنة ازاي. الزرع عندك زي العروسة، نضيف وفارد ضله، ده واضح انك ما نمتش. رد عبد الجواد وهو بيضحك: النوم للفاضيين يا عم عصام، احنا زرعنا رزقنا، والحشيش ده لو سبناه ياكل الخير كله. قال عصام: عندك حق، الحشيش مش بس بيضر الزرع، ده كمان بيحبط الفلاح، تحس انك شغال على الفاضي لو سبت له الارض. رجع عصام وهو مبتسم، قلبه مليان رضا، وصحبته الطيبة مع عبد الجواد زادت يوم ونور، لأن الريف مش بس زرع ولا شغل، الريف هو الناس الحلوة اللي بتسند بعض واللي لسانهم دايما فيه دعوة خير. كان يملك حمارا طيبا يساعده في أعمال الحقل. كل صباح كان عصام ينهض باكرا، يملأ دلو الماء ويشمل حزمة من البرسيم الطازج ويضعها أمام الحمار قائلا له بلطف: كل يا صديقي، فأمامنا يوم طويل من العمل. وكان الحمار يهز رأسه كأنه يشكره، ثم يبدأ بمضغ البرسيم بهدوء ورضا. ولم يكن الحمار هو الحيوان الوحيد في بيت عصام، فقد كانت لديه كلبة وفية تدعى سلمى. كانت سلمى ذكية ومخلصة، لا تترك عصام أينما ذهب. ومؤخرا وضعت سلمى عدة جراء صغيرة، فتغير حال البيت وامتلأ بالنباح الخافت وأصوات الجراء التي تبحث عن أمها.
كان عصام يفرش لهم قشا نظيفا ويحرص على أن تبقى الكلبة وأبنائها في زاوية دافئة من الحظيرة، يراقبهم بحب ويبتسم كلما رآهم يزحفون نحو أمهم أو يتدافعون ليشربوا الحليب. كبرت الجراء يوما بعد يوم، مظل عصام يعتني بالجميع كأنهم جزء من عائلته، فكان البيت البسيط الذي يسكنه مليئا بالحب والحياة والوفاء. نظر عم عصام إلى الأرض بحنان، ثم نظر إلى الحقل وقال بصوت خافت: يا أرض، أنت لست مجرد تراب، أنت العمر والتعب والحياة. سحب هاتفه العتيق ورفع يده ليلتقط صورة. لم يكن يريدها للعرض أو النشر، بل فقط ليحتفظ بلحظة الحب بينه وبين أرضه. وقال بابتسامة يملؤها الرضا: أنا أصور بيتي حوش البهائم والزرع، عشان لما أكبر أكتر أتذكر إن قلبي كان هنا. وفي نهاية يومه وبعد أن التقط صورته وهو يقف بين بيته وحوش البهائم وأرضه الزراعية التي غمرها نور الغروب، نظر عم عصام إلى الكاميرا وابتسم قائلا: إيه رأيكم في حياة الريف البسيطة؟ هل حبيتوا من الريف المصري؟ اكتبوا لنا في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان تتابعوا يومياتنا من قلب الريف المصري الجميل.